هنا صوت جوهرة الصحراء، لؤلؤة الرمال، مدينة العلم والعلماء. هنا صوت تومبوكتو. أعزائي الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم إلى هذا الموعد الإخباري الجديد. في هذه النشرة: عشرات القتلى من المدنيين في هجوم استهدف مسافرين في منطقة وسط البلاد، والإعلان عن مواعيد تنظيم مختلف مراحل الجلسات الوطنية المخصصة لإعادة تأسيس الدولة. ورئيس الدولة يسلم للقوات المسلحة كمية جديدة من العتاد العسكري تضم عربات مصفحة وشاحنات وخزانات ومدرعات. السبت 4 كانون الأول ديسمبر لعام 2021 كانت تلكم عناوين النشرة، وإلى حضراتكم أنباءها بالتفصيل من صوت تومبوكتو جوهرة الصحراء. لقي ما يزيد على 30 شخص مصرعهم يوم أمس الجمعة، وأصيب آخرون بجروح إثر هجوم شنه مسلحون واستهدف حافلة لنقل المسافرين المدنيين كانت في طريقها بين مدينتي سيفاري وبنجاغرة التابعتين لولاية موبتي في منطقة وسط البلاد. وبحسب وسائل إعلام محلية ووكالات أنباء عالمية، فإن الحافلة المنكوبة وعند وصولها إلى جسر بمنطقة تسمى سانغوغار صباح الأمس تم توقيفها من قبل الرجال المسلحين الذين قاموا أولا بقتل السائق ثم فتح النار بشكل عشوائي على الحافلة وركابها، مما أدى إلى اشتعالها لتتفحم معظم الجثث التي وجدت بها. ونقل عن شهود عيان أنه تم انتشال 33 جثة متفحمة، ونقلت 7 نساء وهن جرحى إلى مدينة سيفاري. المصدر ذاته لم يستبعد وجود مفقودين من بين ركاب الحافلة المنكوبة الذين كانوا في طريقهم للمشاركة في السوق الأسبوعي لبلدة بنجاغرة وفقا لما هو معلن. وتزامن هذا الهجوم على الحافلة المدنية مع هجوم مسلح آخر استهدف دورية من القوات المسلحة المالية، هذه المرة في شمال البلاد وتحديدا بين بلدتي غوسي وأراروس التابعتين لولاية تومبوكتو. وبحسب بيان لفما، فإن الهجوم أدى إلى إصابة 4 من عناصرها بجروح خفيفة، وأن التدخل السريع للمروحيات الحربية مكن من صد الهجوم وانسحاب المهاجمين الذين خلفوا وراءهم 4 جثث وكمية من الأسلحة والذخيرة بحسب بيان القوات المسلحة المالية. أصدرت محكمة بالعاصمة باماكو يوم أمس حكمها في قضية عضو المجلس الوطني الانتقالي سانتي برلمان المرحلة الانتقالية عيسى كاوجيم، الذي يحاكم منذ أسابيع بتهمة الإساءة إلى مؤسسات الدولة وإهانة كبار المسؤولين. وحكمت المحكمة بالسجن 6 أشهر على كاوجيم مع وقف التنفيذ، وألزمته بدفع غرامة مالية قدرها 500,000 فرنك سيفا. لا تزال هذه الأنباء تصل إلى مسامعكم من صوت تومبوكتو جوهرة الصحراء. أعلنت الحكومة ليلة البارحة بشكل رسمي مواعيد تنظيم الجلسات الوطنية الرامية إلى إعادة تأسيس الدولة،
وبحسب الوثيقة الحكومية فإن هذه الجلسات سيتم تنظيمها على مستوى جميع بلديات الوطن يومي 11 و12 من هذا الشهر ديسمبر. أما على مستوى الدوائر وبلديات العاصمة ال6 والمخيمات التي تؤوي النازحين داخل البلاد فسيتم تنظيم تلك الجلسات يومي 15 و16 من هذا الشهر. وبالنسبة للجاليات المالية في الخارج ومخيمات اللاجئين في دول الجوار فستنظم الجلسات يومي 18 و19 ديسمبر. وعلى مستوى ولايات الوطن والعاصمة باماكو فسيكون ذلك يومي 22 و23 ديسمبر. أما على المستوى الوطني فسيتم تنظيم الجلسات الوطنية لإعادة تأسيس الدولة أيام 27 28 29 و30 من شهر ديسمبر الجاري. وتطمح السلطات الانتقالية الحاكمة إلى أن تتمخض مختلف مراحل هذه الجلسات الوطنية عن أفكار ورؤى يتم على أساسها إعادة تأسيس جديد للدولة المالية وهيكلة مؤسساتها ووضع نظام جديد للحكم. كما أنه من المتوقع أيضا أن يتم التوافق خلال هذه الجلسات على مواعيد جديدة للانتخابات القادمة التي ينتظر أن تضع حدا للمرحلة الانتقالية السارية في البلاد منذ الإطاحة بنظام رئيس الجمهورية السابق إبراهيم بوبكر كيتا في شهر آب أغسطس 2020. أشرف رئيس الدولة الكولونيل آسيمي غويتا يوم أمس على مراسم تسليم مجموعة من العتاد العسكري لصالح القوات المسلحة المالية. وشمل العتاد مجموعة من شاحنات نقل الجنود المصفحة من طراز BTR 80 و BTR 60 الروسية، وعربات نقل مصفحة عالية السعة من طراز كاماز 6350 الروسية، وشاحنات تحمل خزانات للتزويد بالوقود، ومركبات من طراز غريفون المدرعة الفرنسية المناسبة لكل التضاريس، بالإضافة إلى عربات مصفحة ودبابات قتالية. ويأتي هذا التزويد للقوات البرية بهذا العتاد بعد أيام فقط من إشراف آسيمي غويتا على تسليم 4 مقاتلات جوية روسية لصالح القوات الجوية. هذا وفي الإطار ذاته أعلن الاتحاد الأوروبي قراره بتقديم 24 مليون يورو مساعدة للقوات المسلحة المالية. ووفقا لبيان أصدره مجلس الاتحاد يوم الخميس فإن هذه المساعدة النقدية سيتم تخصيصها للرفع من كفاءة وفاعلية عناصر القوات المسلحة المالية فما. حطت يوم أمس الجمعة بمطار باماكو الدولي طائرتان عسكريتان جزائريتان تحمل على متنهما 80 طن من المواد الغذائية و300,000 جرعة من لقاح كورونا كمساعدة للشعب المالي. وبحسب السفارة الجزائرية في باماكو فإن إحدى الطائرتين حطت حمولتها البالغة 40 طنا من المواد الغذائية في العاصمة باماكو، وستوزع تلك المواد الغذائية على الأسر التي نزحت إلى مخيمات في العاصمة هربا من الحرب القائمة في وسط البلاد. أما الطائرة الثانية فتوجهت إلى مدينة جاو حيث ستخصص حمولتها البالغة 40 طنا من المواد الغذائية لصالح النازحين والعائدين من مخيمات اللجوء بدول الجوار. أما 300,000 جرعة لقاح فتم تسليمها لوزارة الصحة المالية لمساعدتها في إطار مكافحة تفشي فيروس كورونا كوفيد-19.
في نهاية هذه النشرة إلى حضراتكم تذكيرا بأهم ما جاء فيها من أنباء. عشرات القتلى من المدنيين في هجوم استهدف مسافرين في منطقة وسط البلاد. والإعلان عن مواعيد تنظيم مختلف مراحل الجلسات الوطنية المخصصة لإعادة تأسيس الدولة. رئيس الدولة يسلم للقوات المسلحة كمية جديدة من العتاد العسكري تضم عربات مصفحة وشاحنات وخزانات ومدرعات. وللإعلان والبلاغ عبر أثير صوت تمبكتو جوهرة الصحراء يرجى التواصل معنا عبر خدمة الواتساب على رقم 96 94 0303. وفي الختام تقبلوا تحيات محدثكم عمر ولد سيدي محمد كديكة، إلى أن يجمعنا بكم لقاء آخر. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.